كانت عندك واحد الصداقة كبيرة مع الفنان بن براهيم. كياكل تبارك الله بزاف. شحال خضر حضرت لي انا مسكين الله يرحمه، كان شي 30 فخد ديال الدجاج. 30 فخد؟ إيه. دابا الدجاج كيدوبلا فخوضه. لا صافي، كنطرقوا انا مع ديك 6 العشية، كنغوت السي محمد كيطلع عليا من الفوق، كنمشيو للنادي الثقافي. هذاك النهار جيت غوت عليه السي محمد، هو يلاه حط واحد المقيله فيها شي بيضات بريريت ديالها، يلاه ديالو هو تقدو، هو يغوت انا، هو يقول مع راسو دابا هذا غادي يطلع غادي ياكل معايا هذا الشيء، شي حاجة ما قضيناها. هو يدير الشان ديال مو وطلع عليا من الفوق وقال لي راه مشى وليدي، راه مشى. قلت له اسمحي لي امي انت مشيت بحال هكا. تنشوف الممثلين كلهم كيضحكوا عليا، كلكم كتضحكوا، راه طلع بك، راه ماشي، راه هو بالعاني دار بحال مو طلع عليك وقال لك راه مشى. ما تصرفناش ليا حتى لهنا، دازت واحد اليومين قلت والله سنعاود ندوز عنده، عاود رجعت سي محمد الشان ثاني، راه مشى وليدي وبركة من ديك التحكيليه ديالك، ودرتي النوبة الاولى باغي تعيق تقول لي مو، راه مو هذيك نسحبها هو، مو كتقول لي يا وليدي المصطفى لعل الشيطان. سيفتي ليها. انا سحبه هو اللي بغى يدير لك اللعبة ثاني، بقيت نعاير فيها مسكين الله يسمح لينا، عامين ما كيهضرش معايا، هو اللي عاودت ليه امو كلشي.